إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد. الأسئلة المتداولة حول سرعة القذف. هل تعاني النساء من مشاكل سرعة القذف؟ يلاحظ أيضا القذف المبكر عند النساء. ومع ذلك، فإن سرعة القذف لا تسبب نفس القدر من الضيق عند النساء كما هو الحال عند الرجال، حيث يمكن أن تصل النساء إلى النشوة الجنسية المتكررة بسبب وظائفهن. عند الرجال، يعتبر القذف، أي بعد القذف، موقفا أكثر إزعاجا لأن فترة معينة من الوقت مطلوبة للانتصاب والقذف. ما مدى شيوع سرعة القذف عند الرجال؟ يعد القذف المبكر عند الرجال أكثر المشاكل الجنسية شيوعاً. يعاني حوالي 20% من الرجال الأتراك من سرعة القذف. ما هي أنواع سرعة القذف؟ سرعة القذف مدى الحياة. إنها مشكلة سرعة القذف مدى الحياة والتي تبدأ مع أول نشاط جنسي. ويسمى أيضا القذف الأولي المبكر. تردده العام هو 2.3 إلى 3.2% وينظر إلى 2.5% في تركيا. سرعة القذف المكتسبة. عند بدء الجماع لأول مرة، يحدث القذف الطبيعي. إنها مشكلة سرعة القذف نتيجة أي مشاكل تحدث لاحقا. ينظر إليه عموما بمتوسط 3.9 إلى 4.8% في تركيا. سرعة القذف المتغيرة. في حين أن الشخص يعاني من مشاكل في سرعة القذف من وقت لآخر، فإنه يعاني أحيانا من سرعة القذف الطبيعية، وهو الشكل الأكثر شيوعا لسرعة القذف ويظهر بنسبة 8.5 إلى 11.4%. لوحظ بمعدل متوسط 8 إلى 8.5% في تركيا. سرعة القذف الحسية المتغيرة. هناك حالات نفسية ثقافية أو غير طبيعية. في حين أن الشخص لا يعاني في الواقع من سرعة القذف، إلا أنه ليس لديه مخاوف من سرعة القذف. وتعتبر بنسبة 5.1% إلى 6.4% بشكل عام، و5% في تركيا. هل الختان يسبب سرعة القذف؟ هناك اعتقاد خاطئ في المجتمع بأن الختان يسبب سرعة القذف. ومع ذلك، تظهر الدراسات أن الختان لا يسبب سرعة القذف، ولكن له تأثير معاكس. هناك أيضا دراسات تشير إلى أن إزالة أو قطع القلفة يمكن استخدامها كطريقة علاج في سرعة القذف. من ناحية أخرى، أشارت الدراسات التي أجريت على الرجال المختونين وغير المختونين إلى انخفاض الحساسية لدى الرجال المختونين. باختصار، على الرغم من أن العلاقة بين الختان وسرعة القذف لا تزال موضع جدل، ومع ذلك، فمن المقبول عموما أن الختان لا يسبب سرعة القذف. هل يمكن أن يسبب العجز الجنسي سرعة القذف؟ غالبا ما يمكن الخلط بين مشاكل القذف والعجز الجنسي. بعد الفحص التفصيلي، من المفهوم أن العديد من المرضى الذين يتقدمون بشكوى من العجز الجنسي يعانون بالفعل من مشكلة سرعة القذف. اعتمادا على فسيولوجيا الذكر، هناك حاجة إلى فترة زمنية معينة للانتصاب والقذف، النشوة الجنسية بعد النشوة الجنسية. بينما يلاحظ تكرار النشوة الجنسية عند الشباب بنسبة 30%، إلا أنها تزيد عن 3% فوق سن 30. نتيجة لذلك، بسبب سرعة القذف وصعوبة تحقيق الانتصاب مرة أخرى اعتمادا على فسيولوجيا الذكر، قد يعترف الشخص نفسه بأنه عاجز. من أجل الكشف عن الاختلاف، يحتاج الطبيب إلى إجراء استفسار جيد. في بعض الأحيان يمكن الشعور بالعجز الجنسي وسرعة القذف في نفس الوقت. في مثل هذه الحالات، يجب معالجة مشكلة العجز الجنسي أولاً. ما هي الأمراض التي تسبب سرعة القذف؟ مشاكل جنسية، اضطراب هرمون الغدة الدرقية، اضطرابات البروستاتا، الإجهاد وكذلك داء السكري، حيث أن الأوعية التي تنقل الدم إلى القضيب تتأثر أيضا لدى مرضى السكري، وخاصة مشكلة الانتصاب.
ومع ذلك، فإن تأثير مرض السكري على أعصاب القضيب يشير إلى أنه قد يلعب دورا في سرعة القذف. اضطرابات هرمون التستوستيرون: يسبب نقص هرمون التستوستيرون سرعة القذف. من ناحية أخرى، في بعض الدراسات، هناك آراء مفادها أن انخفاض هرمون التستوستيرون يسبب بشكل رئيسي تؤخر القذف أو عدم وجود النشوة الجنسية. أمراض الغدة النخامية: هناك العديد من الدراسات التي تشير إلى أن مشاكل الغدة النخامية يمكن أن تسبب سرعة القذف. ومع ذلك، فإن النتائج التي تم الحصول عليها ليست واضحة. ومع ذلك، فمن المعروف أن الأشخاص المصابين بفرط نشاط الغدة الدرقية يعانون من سرعة القذف. دوال الخصية: هناك العديد من الآراء التي تشير إلى أن دوال الخصية يمكن أن تسبب سرعة القذف. هل الاستمناء المتكرر سبب لسرعة القذف؟ هذا موضوع مثير للجدل للغاية ويساء فهمه، خاصة بالنسبة للشباب أو الرجال الذين بدأوا للتو الجماع الجنسي. يمكن التوصية بممارسة العادة السرية قبل الجماع من أجل القضاء على الإثارة في الجماع الأول. في هذه الحالة، وخلافا للاعتقاد السائد، تعد العادة السرية أحد العوامل التي تمنع سرعة القذف. ومع ذلك، فإن العادة السرية المتكررة قد تسبب مشاكل في القذف في المستقبل، خاصة إذا كان هناك استعداد نفسي ووراثي. هنا، الموقف المعبر عنه على أنه الاستعداد الوراثي هو التغيرات في حساسية المستقبلات وجلد القضيب التي تلعب على أساس سرعة القذف الأولية التي ذكرناها سابقا. هل يسبب تعاطي الكحول سرعة القذف؟ نظرا لتأثيره المنبه، قد يوصى باستخدام جرعة منخفضة من الكحول لمنع سرعة القذف. ومع ذلك، عند تناول جرعات عالية من الكحول، يمكن ملاحظة مشاكل في منع الانتصاب في هذه الحالة. هل حبوب الانتصاب تمنع سرعة القذف؟ لا تمنع أدوية ضعف الانتصاب سرعة القذف. ومع ذلك، نظرا لأن الأدوية التي يتم تناولها ستحافظ على الانتصاب، يتم توفير رضا الشريك لأن الانتصاب يستمر حتى لو كان هناك سرعة القذف. لا تؤثر أدوية الانتصاب على وقت القذف. هل يوجد علاج عشبي لسرعة القذف؟ يمكن استخدام الأطعمة التي يستهلكها الرجال لتحقيق الانتصاب أو زيادة عدد الحيوانات المنوية أو تحسين جودة الحيوانات المنوية. ومع ذلك، لا فائدة من المحاليل العشبية أو الأطعمة المستهلكة في سرعة القذف. ما هي المشاكل التي ستسببها سرعة القذف إذا لم يتم حلها؟ تكمن الأسباب النفسية في جذور معظم مشاكل سرعة القذف. يمكن أن يسبب التوتر في الشخص وشريكه مشاكل في العلاقة. لهذا السبب، من المهم إجراء تقييم مشترك للحالة التي تعاني من مشاكل سرعة القذف مع طبيب نفسي متخصص في أمراض المسالك البولية، أمراض الذكورة. يمكن أن يسبب الفشل في الحياة الجنسية مشاكل خطيرة من خلال خلق عدم التوازن والتنافر في الحالة العقلية للأزواج. هل يمكن أن تتكرر مشكلة سرعة القذف المعالجة؟ عادة ما يتم حل مشكلة القذف المبكر عند علاج الحالة الأساسية. غالبا ما يكون علاج سرعة القذف مقفيا، حيث أن مجموعة المرضى على أساس المشاكل العضوية صغيرة جدا. بمجرد استخدام الدواء، يختفي القذف المبكر، وعندما يتوقف الدواء، قد يعود القذف المبكر.